مرحبا بالجميع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم. يقولوا له هذا راه فيه شبهه، لانه الى حد الان راه مشتبه فيه شبهه جريمة بريء، لحد بريء. يستمعوا، يستدعي، يستمعوا، ما يجيبوش. لا، اذا كان عن طريق الشرطة يقدروا يجوا مقيد وكذا. اما كما ربراب اليوم في الحاله ربراب، وهذه الصور اللي رانا نشاهدوها الان، وجايبون الدرك الوطني في ال fourgon تاع الدرك الوطني. لازم نعرفوا حاجه. لا لا، تعليق برك على الصور، شوف الصور. شكرا لكم لمتابعة الفيديو.